الشخير. الشخير ظاهرة تحدث بشكل متكرر نسبيا، وخاصة مع التقدم في السن، فهو يصيب الرجال بنسبة 60% والنساء بنسبة 40%. أعلى صوت شخير في موسوعة جينيس العالمية كان 93 ديسيبل، وهذا يتوافق تقريبا مع ضوضاء طريق سريع ومزدحم. يكون الشخير لدى الكثير من الناس هادئا نسبيا، ولكن في بعض الحالات يكون بصوت عال جدا ومزعج. الشخير عادة ينشأ من ضيق في مجرى الهواء العلوي. يصبح الشخير خطيرا عندما يتعلق الأمر بتوقف التنفس خلال الليل. في هذه الحالة ينبغي توضيح واستقصاء هذا الشكل الحاد من الشخير من قبل الطبيب. إذا كانت العضلات في حالة استرخاء، فهي تهتز عبر تدفق الهواء أثناء الشهيق والزفير. تتأثر غالبا في هذه الحالة اللهات والحنك الرخو والحلق وقاعدة اللسان. ما هي أسباب الشخير؟ ارتخاء عضلات الجهاز التنفسي العلوي، ويتسبب الشخير أيضا عن طريق تضيق الشعب الهوائية العلوية. وهناك عدة أسباب لتضيق الشعب الهوائية العلوية، وهي التهاب الأنف التحسسي، التهاب الجيوب الأنفية، انحناء الحاجز الأنفي، الزوائد الأنفية، تضخم اللوزتين في الفم والحلق، الفك السفلي الصغير، رواسب الدهون في الحلق الناجمة عن السمنة. توقف التنفس أثناء النوم. الشخير العادي الذي لا يعيق الهواء الذي يدخل إلى الرئتين ليس خطيرا ولا يؤثر حتى على نوعية النوم عادة. الوضع مختلف فيما يسمى توقف التنفس أثناء النوم، وهو الشخير القوي، والذي قد يترافق مع توقف التنفس بشكل متكرر أثناء النوم. هذا قد يستغرق ما يصل إلى 30 ثانية أو حتى لفترة أطول. تدهور نوعية النوم يمكن أن يؤدي إلى أعراض مثل النعاس أثناء النهار والتعب والعصبية وصعوبة التركيز. وتشير الدراسات أيضا إلى أن مخاطر الإصابة ببعض الأمراض تزيد، مثل ارتفاع ضغط الدم والنوبات القلبية والسكتة الدماغية. هذا وأن نقص الأكسجين والمعاناة في التنفس يؤدي إلى الإجهاد والوصول إلى حالات اكتئاب خطيرة. نصائح فعالة لعلاج ومنع الشخير.